الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. حضرات الأساتذة وزملائي في التدريس وإخواني الأعزاء، لا أطيل عليكم فلكلمة واحدة: إذا كان فهم الدين وتدبر القرآن واجبين على الأمة الإسلامية كافة، فدعوني أقول إن تعلم اللغة العربية فرض على الأمة كافة. فالدين لا يفهم والقرآن الكريم لا يفهم ولا يتدبر إلا من خلال اللغة العربية. ولذلك حصول هذه اللغة ضرورة كل فرد مسلم وحاجة كل طالب وكل عالم وكل داعي، فهي لغة رسمية للإسلام. واللغة العربية في هذه الأيام تقدمت وسادت في العالم وأصبحت سيدة لغات الدنيا، فهي لغة رسمية أولى ل22 دولة، ولغة رسمية ثانية ل5 دول، فهي اللغة رسمية ل27 دولة، وهي اللغة مقررة رسميا في هيئة الأمم المتحدة، وهي اللغة ينطق بها 400 مليون إنسان. ولذلك أقدمت الدنيا وأقبلت على تعلم هذه اللغة العربية. فما ظنكم بهذه اللغة؟ نحن علماء وطلاب مرتبطون بهذه اللغة لأهميتها الدينية، وكذلك مرتبطون بهذه اللغة لأهميتها العصرية أيضا، فسارعوا إلى تعلم هذه اللغة. أما بالنسبة إلى هذا البرنامج فكما قال أخي وزميلي، ما شاء الله كانت هذه الحفلة ماتعة وناجحة على طول الخط وعرضه، ما شاء الله. فأنتم أصبحتم مبعث دعاء وثناء وتقدير، ويجب أن نقدم إليكم باقة الشكر والتهاني والتبريك على هذا العرض الجميل وعلى هذا التقديم الرائع. ولا أريد أن يطال نظرا لضيق الوقت. وأخيرا أتوجه بكلمتي والطلب المتواضع إلى زميلي المفتي محمد سجاد القاسمي يقول كلمة وتمثيل البدر ولو آية كلمة، وينهي هذا الحفل بدعائه الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.